بسم الله، السلام عليكم. اليوم غادي نشرحوا الدرس ديال لي بروفيزيون كليون اللي هما لي كريونس اللي كنعطيوهم حنايا كاونتربريز، كنعطيوهم للكليان منين تنبيعوا لهم اكريدي. دونك لي بروفيزيون علاش كيداروا لتوقع الخساره، يعني ملي كنتوقع واحد الخساره لونتربريز ديالي كتكون مجبره انها دير واحد لا بروفيزيون. ديك لا بروفيزيون ديالاش اللي هي الخساره، هذيك لا بيرت اللي غادي طيح فيها الشركه، ضروري خصها دير لها ديك لا بروفيزيون، يعني خصها توقعها باش في لي زونغوجيسترومون كونطابل اولا في التمرين كونطابل تكون كتبين لا سيتوياسيون باتريمونيال غيال ديال لونتربريز. يعني انا بعت الكليان واحد السلعه، واحد البرودوي ولا اي حاجه اكريدي، خلصني ولا ما خلصنيش، خصني يعني كنشوفو سوا خلص واحد الطرف وخلا لو غيست اولا. يعني كاين بزاف ديال لي كا غادي نشوفوهم كاملين ان شاء الله في التمرين. درت واحد التمرين شامل باش نشرحوا لي بروفيزيون ديال لي كريونس ديال لي كليون. دونك ها هو ليكزارسيس، عندي 5 ديال لي كليون، وكل كليون كاين فيه واحد لو كا اللي خصو يتشرح. يعني هادو هما لي كا كاملين جينيرال اللي كاينين في التمرين. دونك تقدروا تنقلوا التمرين الا بغيتو تخدموه وتعاودوا ترجعوا تشوفوا التصحيح. غندير الجدول اللي غنحسبوا فيه لي كريونس ديال 2012 لي بروفيزيون، نحسبوا لا بيرت، وغنشوفوا لي زونغيسترومون كونطابل اللي كنديرو ملي كتكون عندنا دوتاسيون، ملي كتكون عندنا ريبريز، ومنين تيكون عندنا كليون انسولفابل و اكسيتيرا. في الاول نعرفوا لي كا اللي كاينين. عندنا كليون انسولفابل، وعندنا ريغلومون بور سولد، عندنا ايريكوفرابل، وعندنا ديكلاري اون فايت. هاد الناس هادو بالضبط الا تحطوا في التمرين خصنا نعرفوا باللي ما غنديروش لهم بروفيزيون جديده، يعني ديال لاني اللي خدامين فيها، ولونغيسترومون كونطابل ديالهم تيكون بوحديتو. غادي نشوفوه في التمرين. الحاجه الثانيه اللي بغيت نشرح هي ان هنايا من الاورتاكس للتي تي سي كيفاش كندوزو. الغالبيه ديال التلاميذ كيمشيو غالطين باش يحسب من الاورتاكس للتي تي سي كيقسم، عفوا من التي تي سي للاورتاكس كيقسم على 1.2 ديريكت، ولكن 1.2 ماشي قاعده. 1.2 كتصلح ملي كتكون عندي التيفيا كتساوي 20%. في الاغلبيه الحالات كتكون 20%، ولكن باش ما نغلطوش يقدر الاستاذ يجي يحط لك التيفيا 14% وما تردوش ليها البال، وغتقسموا على 1.2 وغتكون غلطه. دونك القاعده كتقول من تي تي سي لاورتاكس كنشد تي تي سي كنقسموا على 1 زائد التيفيا. 1 زائد التيفيا هي 1 زائد هذيك التيفيا اللي كتكون معطيه. على سبيل المثال هنا ملي كتكون 20% كتكون هي 1 زائد 0.2، 14% هي 1 زائد 0.14، وهي غادا. المهم هذه هي القاعده. في الجدول غنحتاجو هاد رقم 3 وهاد رقم 4. الكريونس جديده كتساوي الكريونس القديمه ناقص الغيغلوم، وهادشي كله تي تي سي. والبروفيزيون كتخدم اورتاكس. غادي نجيو باش نخدمو الطابلو. غنجيب ليكزارسيس حدايا ونخدمو هنايا الطابلو. ها هو ديجا رسمته نقراه لكم. عندنا هنايا الخانه ديال لي كليون بقات كما هي، حطيتها. الخانه ديال الكريونس بقات كما هي، قسمناها غير على جوج، درنا تي تي سي درنا الاورتاكس. الريغلومون ها هو كما كان في الجدول. الكريونس ديال 2012 حطيت فيها جوج ديال الخانات تي تي سي واورتاكس. بروفيزيون كذلك 2012 و 2011، يعني جوج خانات. لاجوستمون سوا دوتاسيون سوا ريبريز، ولا بيرت اورتاكس، وكنحسبوا التيفيا ديالها. دونك نبداو باول كا اللي هو احمد. هنايا احمد شنو قالوا لينا عليه؟ كانت عنده واحد الكريونس تي تي سي في 2011 ب 120 الف درهم،
خلص لينا في 2012 36,000 درهم. ما كانش عنده بروفيزيون قديمه، يعني ما كان كليان ما كانش مشكوك فيه، عاد غيولي مشكوك فيه. يعني كليان احمد ما كانش عنده بروفيزيون قديمه، سافو دير ما كانش مشكوك فيه، يعني لونتربريز كانت معتبراه كليون فيدال. ومن بعد ملي دابا ما غيبقاش يخلص غادي تعتبرو كليون دوتوز او ليتيجيو. هنايا في لوبسيرفاسيون ديال 2012 كتعاوننا باش نحسبو البروفيزيون ديال 2012. قال لك غامني لا بروفيزيون 35% دو لا كريانس. اذا غنشوفوا احمد بعدا هو الاول، كي غنديروا الحساب ديال التمرين. دونك عندنا قلنا هاد الخانه فيها الاوختاكس، من تي تي سي الاوختاكس قلنا كنقسمو على 1 زائد تي في. سيبوزون هنايا تي في في هاد التمرين هي 20%، تكون في المعطيات. المهم ها هي دي تي في 20%، يعني غنشدو 120,000 غنقسموها على 1.2 ديال القاعده، غادي تعطينا 100,000. هاهي دي 100,000. دابا لو ريغلومون هنا، هاد لو ريغلومون يعني شحال خلص انا كنسالو كدا، وشحال خلصني وشحال باقا غنسالو. يعني من هاد الخانه لهاد الخانه، هاد الخانه هي شحال كنسالو في الاول، هاد الخانه هادي شحال خلصني، وهاد الخانه هادي هي شحال بقيت كنسالو. بحال مثلا شي حد كنسالو مثلا 100 درهم، 100 درهم كانت هنا، جا عطاني في 2012 جا عطاني 20 درهم. يعني شحال بقيت كنسالو هنايا في 2012؟ بقيت كنسالو 80 درهم. يعني بحال هكا غادا، يعني غنشد هنا 120,000 غادي نقسم منها 36,000، حيت هنا الريغلومون ديما كيكون تي تي سي. واخا هنا حولنا الاورتاكس، ولكن هنا غنخدمو بالتي تي سي. غندير 120,000 ناقص 36,000 غتعطيني هي 84,000، غتعطيني هي 84,000. الاورتاكس ديال 84,000 دونك كيف ديما غنشد 84,000 مقسوم على 1 زائد تي في قلنا هي 20%، هي 84,000 مقسوم على 1.2 غتعطينا هي 70,000. ها هي دي 70,000. ابخي عندنا الخانه ديال لا بروفيزيون. كيفاش غنحسبوا البروفيزيون؟ البروفيزيون القديمه كانت معطيه ليا في الجدول على هذا الشكل هذا. دونك هنايا البروفيزيون القديمه ما كانتش عند كليون احمد، ما عندوش بروفيزيون قديمه. ها هي دي غنحطها كما هي. ديما في كونطابيليتي خانه خاويه كنحط فيها هاد الشريطه هادي ضروري. وبالنسبه ل 2012 شنو قالوا لينا على كليون احمد؟ قالوا لينا غامني لا بروفيزيون 35% دو لا كرايونس، يعني لا بروفيزيون كتساوي 35% من ديك الكرايونس اللي كنسالوه. يعني شنو غنديرو؟ قلنا باش نحسبو البروفيزيون جديده كنشدو هاد لوبسيرفاسيون هادي وكنشوفو كنضربوها في الكرايونس اللي باقين كنسالو. يعني قلنا لا بروفيزيون كتدار على الخساره. انا هنايا شنو هو المبلغ اللي ضايعه فيه؟ واش 120 ولا 84,000؟ طبيعه الحال 84 لحقاش هنا 120 هو عطاني 36,000، يعني مبقيتش كنسالو 120 كامله، وليت كنسالو غير 84,000. دونك لا بروفيزيون جديده هنايا كنقولوا بروفيزيون جديده ديال 2012، بروفيزيون جديده القديمه خلاص راه ما عندوش. بروفيزيون جديده هي لي زوبسيرفاسيون اللي في التمرين مضروبين في الكرايونس. كرايونس بطبيعه الحال اورتاكس، قلنا لا بروفيزيون كتخدم اورتاكس. دونك هنا الا درنا 70,000 ضربناها في 35%،
غتعطينا هي 24500. 24500. اذا هنايا لاجوستومون باش نلقاو واش دوتاسيون ولا غوبريز، كنشد هاد الخانه هادي كنقص منها هادي، يعني كنرجع بحال هكا وكنديرو الناقص، هادي ناقص هادي. دونك هنا هادي ناقص هادي، 24500 ناقص صفر غتبقى ليا 24500 بالبلوس. دونك غنعاود نكتبها كوم دوتاسيون. خرجات بالموا كنحيدو لها لو سين موا وكنحطوها في خانه ديال غوبريز. سهله. هنايا ما كاين والو، وهنا ما كاين والو، وهنا ما كاين والو، لحقاش هنا ما كايناش بيرت. فوقاش كتكون بيرت؟ ملي تيكونوا دوك لي كاب 4 اللي شرحناهم كليون هادو اللي وريتكم في الاول. هنا كيكون عندي البيرت، هنا كيكون البيرت انسولفابل، ريغلومون بور سولد اي ريكوفرابل او لا ديكلاري اون فايت. هاد الناس هادو كتكون عندنا فيهم لا بيرت. وحنا في التمرين وغنشوفوا لي كا اللي جايين كاملين. دونك هنا كليون ساره كانت عندها 48000 درهم في الكرايونس ديال 2011، غنحولوها الاورتاكس غتعطيني هي 40000 درهم. غنقص 48000 درهم من الريغلومون اللي هو 18000 درهم، غيعطيني 30000 درهم تي تي سي. 30000 درهم تي تي سي غنحولها اورتاكس غتعطيني 25000 درهم. 25000 درهم ونرجع لي دوني باش نحسب لا بروفيزيون. لي دوني ديال التمرين قالك 20%، 20% من الكرايونس هي البروفيزيون ديال 2011. دونك غنشدو 40000 درهم ونضربوها في 20% تعطيني 8000. دونك هنايا راه باينه ساهله، هنايا البروفيزيون ديال 2011 وهنا البروفيزيون ديال 2012. كنعتبر باللي بروفيزيون هذه 2012 هي جديده و2011 هي القديمه. كذلك في الكرايونس، كرايونس 2011 قديمه، كرايونس 2012 جديده. كنبقى نميز بيناتهم على هذا الاساس، كنقول هذه قديمه وهذه جديده باش نحسب اللوازم ديال كل وحده فيهم، يعني كاع لي دوني اللي متعلقين بهذيك. هنايا بغيت نحسب البروفيزيون ديال 2011. فين مشينا للخانه ديال 2011 الكرايونس ديال 2011 اور تاكس. قلنا البروفيزيون ديما كتخدم اور تاكس. هذا الحساب ديال هذه الخانه هذه ديال البروفيزيون كيتخدم بالاور تاكس. دونك شدينا 40000 درهم ضربناها في 20% اللي عطاونا في لي دوني. قال لك هنايا لا بروفيزيون في 2011 ديال ساره هو 20%. شدينا 20% ضربناها في 40000 درهم بالاور تاكس اللي حسبنا عطاتنا 8000. غندوزو باش نحسبوا البروفيزيون جديده ديال ساره. قالوا لينا في لي دوني اون بونس ريكوبيري 25% دو لا كرايونس. قال لك كنتوقعوا اننا غنسترجعوا 25% من الكرايونس، يعني 25% غنرجعوها. يعني بشحال غنضيعوا 75%. كنديروا 100% كنقص منها 25% كتبقى ليا 75% هي اللي غادي نضيعوا فيها في التمرين هذا مع ساره. دونك حنايا غنضيعوا قلنا 75%. حنا خدامين في البروفيزيون جديده، غناخذ الكرايونس جديده اللي هي 25000 مضروبه في 75% باش نلقاو البروفيزيون. دونك 25000 مضروبه 75% عطاتني 18750. 18750. بالنسبه للدوتاسيون ولا غوبريز غنشد هذا المونطون هذا غنقص منه هذا المونطون هذا غيعطيني 10750. دونك جيسبر يكون واضح. دابا غادي ندوزو. قلنا ما عندناش غوبريز، عندنا دوتاسيون، وقلنا هاد الناس هادو ما كتكونش عندنا فيهم لا بيرت.
دونك باين كليون هادو عاديين، لوبسيرفاسيون ديالهم كاينه. نشوفوا الفرق ملي غنوصلوا كليون عالي وكليون كريم. دونك حتى نوصلوا ليهم ونشوفوا الفرق. دابا نشوفوا نوال قال لك عندها 192 الف درهم كرايونس قديمه. الريغلومون ما عندهاش، ما دارت حتى شي ريغلومون. داكوغ، دونك غادي نشدو 192 الف درهم من تي تي سي، غنرجعوها اوختاكس هي 160 الف. دونك قلنا ديما من تي تي سي الاوختاكس كنشد تي تي سي كنقسمو على 1 زائد تي في. دونك الريغلومون ما كاينش، غنعاودو نكتبو كرايونس القديمه هي نفسها جديده حيت ما خلصات حتى شي حاجه، بقينا كنسالوها لو مونطون كامل. عاودت كتبت هاد الخانات هادو بجوج، تي تي سي في تي تي سي والاوختاكس في الاوختاكس. دابا البروفيزيون قديمه بحال بروفيزيون جديده دابا حنا، حيت عندنا هنايا نفس المونطون ما عندناش اشكال. دابا البروفيزيون ديال 2011 هي 160 الف مضروبه في اش 160 الف درهم. فاش غادي نضربها هنا عطاوني البروفيزيون ديال 2011 قالوا لي هي لو ان كار من المونطون ديال الكريون. دونك غنضربها في 1/4، عطاتني هي 40 الف درهم. دونك 40 الف درهم هي لا بروفيزيون القديمه. بروفيزيون جديده هو نفس المبلغ اللي هو 160 الف درهم، لحقاش هنايا ما درنا والو، بقى نفس المونطون. كرايونس قديمه كتساوي الكرايونس جديده. دونك 160 الف درهم. ونشوفوا شنو قالوا لينا على نوال. قالوا لينا ريكوفرمون بروبابل 35%، يعني غنسترجعوا 35%. يعني توقعنا اننا غنسترجعوا 35%، يعني فشحال ضايعين في 65%. دونك حنايا قلنا بروفيزيون كنديروها على الخساره، يعني المونطون اللي خسرنا فيه هو داك 65% من الكريونس اللي هو 104 الف درهم. 104 الف درهم. دونك هادي راه 4 ما غتبانش ليكم، دونك غنعاودها 104 الف درهم. واش دوتاسيون ولا غوبريز؟ غنشد 104 الف درهم غنقص منها 40 الف درهم. دونك هنايا كنا باغيين يخرج لينا شي كليون فيه لو كا ديال غوبريز، ما خرجش لينا. الا درت هنايا 104 ناقص 40 الف غتخرج بالبلوس. دونك هنايا في هاد لو كا باش نبين لكم انايا هنايا غادي ندير واحد الكا سبيسيال هنايا باش نديرو ليكريتور كونطابل ديال الغوبريز، نوريكم كيف كتكون. دونك غادي نضطر انني ندير دونك غادي نفترضوا بلي هاد المبلغ هو اللي محطوط هنا وهذا المبلغ هو اللي محطوط هنا. دونك غنقلبوهم باش تخرج لينا غوبريز. دونك هو في الواقع في الحقيقه غتخرج دوتاسيون، ولكن انا غير باش نشرح الغوبريز غنديرها هنايا. دونك كا سبيسيال وصافي. غادي نرجعوا هنايا الكليون عالي. شنو قالوا لينا عليه؟ قالك عنده 132 الف درهم في الكريونس، عطانا منها 69600. بروفيزيون ديالو 2011 عطاونا محسوبه هنايا، قالك هي 77 الف. هنا قالوا لي ريغلومون بور سولد. صافي مشى، ما بقاش غادي يرجع ريغلومون بور سولد. دونك هنايا شنو غنديرو الحساب ديالنا العادي اللي كنديروه هنايا. غنحول من تي تي سي للاوختاكس باينه. هنا لو ريغلومون هنايا شحال بقى؟ دونك هي 132 الف ناقص 69 الف و600 عطاتني هي 62 الف و400. الاوختاكس ديالها هو 52 الف درهم. بروفيزيون عطاوها لنا في لي دوني هي 77 الف درهم. البروفيزيون ديالو في 2012 ما غاديش تبقى. علاش ما غاديش تبقى؟ لحقاش قالوا لينا ريغلومون بور سولد.
دونك هادشي اللي شرحناه قبيله. قلنا هاد لي كاب 4 انسولفابل ريغلومون بور سولد اي ريكوفرابل ديكلاري اون فايت، ما كنحسبوش ليهم بروفيزيون ما كتحسبش في ليكزارسيس جديد، في داك لاني اللي خدامين فيها ما كنحسبوش ليه البروفيزيون. دونك هنايا ما غنحسبوش البروفيزيون جديده. غنشد هاد الخانه هادي، غنقص منها هاد الخانه اللي هي صفر ناقص 77000 درهم، اللي هي ناقص 77000 درهم غوبريز، غنحطها هنايا وغنحسبوا له الاورتاكس لا بيرت بالاورتاكس، وغنحسبوا التيفيه ديال داك الاورتاكس. دونك هنايا الاورتاكس ديال لا بيرت اللي خسرنا معاه هي الكريونس اورتاكس، نشد 52 غنحطها هنا. والتيفيه بغينا نحسبوها بغيناش نحسبوها غنشد هاد 62400 غنقص منها 52000 درهم. دونك 62400 ناقص 52000 درهم غتعطيني هي 10400. سينو لا بغينا نحسبوها غنديرو 52000 درهم مضروبه في التيفيه هي 20% غتعطيني 104000 اولا 10400. دونك قلنا هاد الخانات هادو الاخرين بجوج فوقاش كنديروهم ملي كيكون عندنا واحد من دوك ليكا اللي وريتكم، غنوريهم لكم ونعاود نوريهم لكم حيت هادو ضروريين وديما كتحط وحده فيهم اولا جوج فيهم في ليكزارسيس. دونك غندوزو الكليون كريم. كريم شنو قالوا لينا عليه؟ كانت عنده الكريونس القديمه 76800، ما دار حتى شي ريغلومون، ما عطانا حتى شي حاجه، ما حسبناش لو بروفيزيون انسولفابل حيت ما دار حتى شي ريغلومون في ديك الساعه، ما كانش عنده بروفيزيون قديمه ما حسبناهاش. دونك حتى البروفيزيون جديده ما غاديش نحسبوها. دونك غنحسب له الاورتاكس ديال 76000 درهم اللي هو 64000 درهم، غيبقى هنا كما هو. الكرايونس القديمه هي نفسها الكرايونس الجديده حيت ما دار حتى شي ريغلومون، دونك راه باينه. و ما عنده لا بروفيزيون قديمه لا بروفيزيون جديده ما كنحسبوهاش له، ني دوتاسيون ني ريبريز. و هنايا المبلغ اللي خسرنا فيه والتيفيه ديالو، المبلغ اللي ضعنا فيه كله بالاورتاكس التيفيه ديالو. التيفيه قلنا يا اما نديرو هادي ناقص هادي تيفيه، اولا نشد هادي نيت ونضربها في 20% تعطيني 12800. دونك هادو هما لي زيكريتور ديال الطابلو، جيسبر يكونوا واضحين كاملين. انا دابا شويه غادي نوريكم لي زيكريتور كونطابل ديال الجورنال ونشرح لكم كل واحد كيف كيكون ونعطيكم لي نيميرو دو كونط وكلشي. اذا هنا في لي زيكريتور كونطابل غنبداو باول كا اللي هو كليون احمد. كليون احمد هنايا قلنا ما كانش عنده بروفيزيون قديمه، سافو دير ما كانش كليون مشكوك فيه. يعني بما انه ما كانش كليون مشكوك فيه يعني كنا معتبرينه في الخانه ديال كليون. بما انه دابا ولا كليون مشكوك فيه ولينا كنديروا لا بروفيزيون ديال لا بيرت اللي غنخسروا معاه، يعني ولا كليون دو تو اي ليتيج. في ليكريتور كونطابل كنكونوا مضطرين اننا نديروا هاد ليكريتور هذا. دونك كيف قلنا كليون احمد عمرنا ما شكينا فيه، كنديروا له واحد لو كلاسمون. كان كليون ولكن ولا كليون دو تو اي ليتيج. دونك كنحط كليون كنكريديتيها بالمونطون ديال الكريونس تي تي سي، راني كتبتها لكم هنايا باش تشوفوها. و كندير هنايا كنديبيتي الكونط ديال كليون دو تو اي ليتيج. دونك هنايا كنكريديتي كليون لحقاش مبقاش كليون عادي ولا كليون دو تو اي ليتيج. دونك هادشي اللي كاين. دونك والخانه الثانيه هي فاش كنديروا فيها دوتاسيون. هنايا عندي دوتاسيون بالمبلغ ديال 24500، ها هي هادي غنجي ندير ليها ليكريتور ديال الدوتاسيون. هنايا لي كلاس راهما باينين، كتبتهم لكم بالفوتر باش يبانوا. هنايا عندي لا كلاس 61 96 عفوا،
dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation de l'actif circulant. وكان كريديتي البروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونط راتاشي. دونك هاد لي زيكريتور يتحفظوا. دونك المبلغ ديال الدوتاسيون هنايا ما عندنا فين ندخل. المبلغ ديال الدوتاسيون كنجي كنحطو هنايا ساهل. غنمشيو لكليون ساره. كليون ساره في التمرين هنايا كليون ساره هي كليانه دو تو ليتيج كانت عندها بروفيزيون قديمه. هي ديجا كليون دو تو اي ليتيج. دونك ديجا غنكونوا خدمناها في لاني اللي فاتت. دونك ما حنايا ماشي مضطرين هنايا اننا نديروا لها بحال اللي درنا لكليون احمد نديروا لها هاد الخانه هذه. ماشي مضطرين لحقاش هي ديجا عندها بروفيزيون قديمه هي وهادو اللي قبل من غير كليون كريم. هنايا كليون كريم حاله خاصه دابا نشرحوه ابخ. دونك هنايا ساره درت ليها غير ليكريتور ديال الدوتاسيون سي سامبل. هاد الدوتاسيون اللي درنا لاحمد درناها ليها. دونك ليكريتور ديال الدوتاسيون كتبقى لا ميم شوز. كندير المونطون ديال الدوتاسيون. بالنسبه علاش قلبنا نوال هنايا درنا ليها هاد المونطون كان خصو يكون هنا. دونك اللي داروا هنا راه عنده صحيح راه غير انايا درت هنا واحد لوكا سبيسيال حطيتو هنا باش نشرح لكم الغوبريز. دونك هنايا نوال ما كتبانش. دونك تسمحوا لي واحد الدقيقه. دونك ها هي كليون نوال شنو درنا ليها. كريديتينا الغوبريز او ديبيتينا البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونط راتاشي. هنايا باش نوضح لكم شنو درنا باش يجيكم ساهل تحفظوه. هنايا عندي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون. هنايا عندي هاد بروفيزيون كانت عند كليون ساره كانت عندها دوتاسيون. نوال عندها غوبريز. من الدوتاسيون لغوبريز شنو كنديرو. هاد الكونط هذا اللي كان في الكريدي كنردو في الديبي ها هو خوه. وهنايا كانت عندي 61 96 كنهبطها لهنا وكنحيد 6 كندير 7 71 96 وكنشوف ليكريتور كونطابل ديالها هي غوبريز. هنايا دوتاسيون هنا غوبريز. دونك راه ساهله غير اللي مبغاش يحفظها. بالنسبه لكليون عالي شنو درنا. كليون عالي قلنا في التمرين كانت عنده ريغلومون بور سولد. ولكن باش كيختلف هو وكليون كريم حيت هما ريغلومون بور سولد راه بحال انسولفابل بحال دوك الجوج الاخرين اللي وريتكم قبيله ديك لا غي اون فايت و ريكوفرابل. دونك هنا عالي كان عنده واحد لو ريغلومون يعني كاين واحد لا بيرت ولكن ماشي لا بيرت جلوبال. هنايا لا بيرت اللي طحات هي في داكشي اللي بقينا كنسالو من مورا ما خلص لينا هذا يعني واحد لا بيرت جزئيه. ولكن هنايا عند كريم واحد البيرت كلي يعني خسرنا معاه المونطون كامل ما عطانا حتى شي حاجه ملي خدا المارشانديز اولا البرودوي. 76800 خسرناها كامله. دونك هذا هو الفرق ما بين عالي وكريم. دونك بطبيعه الحال ليكريتور غتبدل. هنايا عالي عنده غوبريز في نفس الوقت عنده البيرت. ليكريتور ديالو درنا البيرت هو الاول. لا كلاس ديال البيرت هي 61 82 بيرت سور كريونس ايريكوفرابل بالمونطون ديال البيرت اللي حسبنا ديجا في الجدول اللي هو 52000 درهم اللي هو هذا. التيفيه هي هذه كنحطو ايتا تيفيه فاكتوري 44 55 وكان كريديتيو الكونط ديال كليون دو تو اي ليتيج. دونك ما بقاش هذا صافي حيدناه و بقات لينا لا بيرت. دونك راه ساهله. و هاد المونطون ديال 77000 درهم بقى لينا هنايا كوم غوبريز. دونك غنديروا له ليكريتور ديال الغوبريز بالمونطون ديال 77000 درهم. ليكريتور ديال الغوبريز اللي هي شفناها عند كليون نوال هنايا نفس ليكريتور غنهبطها لهنايا. دونك سهله. بالنسبه لكليون كريم ليكريتور كونطابل ديالو هي هذه. ما غنديرش بيرت بحال اللي درنا العالي غنديرو كرايونس. علاش؟
حيت حنا ضعنا في المبلغ ديال الكريونس كامل، ما كانش واحد البيرت لي جزئي، كان بيرت كلي. وداك البيرت الكلي شنو كيساوي المبلغ ديال الكريونس الاوليه. دونك هنايا كتسجل في الكونطابيليتي كريونس دوفوني ريكوفرابل. ليتا تي في فاكتوري. وهنا كليون، علاش درنا له كليون ديريكت ما درناش كليون دو تو اللي تيجي بحال اللي درنا الكليون عالي؟ دونك هنايا باش نشرحوا هذه النقطه قبل ما نسالي الفيديو. دونك هنا عالي كانت عنده بروفيزيون قديمه، كريم ما كانتش عنده بروفيزيون قديمه، وقلنا هنايا هذا ما كانش عنده بروفيزيون قديمه. سا فو دير كوا؟ سا فو دير بحال كليون احمد ما كانش عنده بروفيزيون قديمه، ولكن احمد دار واحد الريغلومون خلص واحد شويه، ولكن كريم ما خلص والو. داكشي وقالوا لينا عليه انسولفابل. هاد الكلمه هي اللي حددت المصير ديال كريم، قالوا لينا عليه انسولفابل. دونك سهله وباينه. ما هنايا ما كانش عنده بروفيزيون قديمه، يعني ما عمرنا ما شكينا فيه، ما عمرنا ما شكينا فيه. سا فو دير كليون فيدال. نهار كنشكو في الكليون كيولي كليون دو تو اللي تيجي. دونك هنايا داكشي علاش كريديتينا كليون، لحقاش ما عمرنا ما شكينا فيه، يعني كان باقي كليون. دونك حد هنا سالا الفيديو. نتمنى يكون عجبكم الشرح. اللي ما فهمتش شي حاجه خليها ليا في لي كومونتير، ومن هنا حتى الفيديو اخر نشرحوا فيه شي بارتي اخر من الكونطابيليتي.